وصفة النهاردة سهلة وبسيطة، كيكة التفاح على الطريقة الروسية. تقدري تستخدمي فيها أي نوع تفاح متوفر عندك، وكمان سكرياتها مش عالية لو حد عامل رجيم وعايز يغير ياكل حلويات. ولو أول مرة بتتفرجوا علينا اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل وصفاتنا الجاية. تعالوا مع بعض نشوف الطريقة. معانا كوبايتين الا ربع شوفان، كوبايتين الا ربع دقيق، كوباية الا ربع سكر، معلقة قرفة، وهنخلطهم مع بعض كويس جدا. نجيب 6 تفاحات هنقشرهم وبعد كده نبشرهم، وبعد كده هنضيف عليهم 3 ليمونات وهنخلطهم كويس مع بعض. وفي صينية هنحط ورقة الزبدة وهنوزع عليها معلقتين زبدة، وهحط لكم تحت في صندوق الوصف طريقة الزبدة البلدي ازاي تعملوها من القشطة. وبعد ما افرد الزبدة هحط عليها 4 معالق من خليط الدقيق والشوفان، وبعد ما افردهم كويس هحط عليهم تلت كمية التفاح، وهنفضل نعمل طبقة من الدقيق نرصها كويس، وبعد كده طبقة من التفاح نرصها كويس، هكذا لحد ما نخلص كمية اللي عندنا. وبعد كده هنضيف للوش حوالي معلقتين زبدة، وبعد ما نفرد الزبدة كويس على الوش هنضيف سكر مطحون، وبعد كده هندخلها الفرن لمدة 30 أو 40 دقيقة على درجة حرارة 180 لحد ما الوش يبقى ذهبي. هتطلع مقرمشة. الشوفان هيبقى طعمه حلو جدا بطعم الزبدة والسكر ومن جوه طرية. ما تنسوش اللايك والشير لو عجبتكم الوصفة، واكتبوا لنا ايه الوصفات اللي عايزين تعرفوها.